كاين واحد الخبيرة غادي نقولها لك. الا كنتي من الناس اللي كيسافروا بزاف لاسبانيا وكيمشيو لاوتيلات ولا كيكريو دار، رد بالك صاحبي، رد بالك. الا كنتي مهتم بهذا الامر لازم تسمع الفيديو، راه القضية ممكن ما تكونش عارفه. القانون اللي دخل جديد تاع envío de datos، يعني هذيك ال datos ديالك او لا اسمك فين خدام، يعني كل ما يتعلق بك هيك خصو ال passeport ديالك. تدخل اي اوتيل او اي Airbnb ولا اي حاجة كريتيها في اسبانيا باش تمشي تنعس فيها، obligé على داك مول المحل، اسمعني، obligé عليه يصيفط شكون انت، يعني يصيفط ال DNI ديالك ولا ال pasaporte لمن ال comisaría باش يعرفوا شكون انت، شكون معاك، واش مجوج، وكيفاش خلصتي. attention ها كيفاش خلصتي. شحال من بنادم يقول لك غنخلص بكحله ولا مولف هاك وهاك ولا obligé عليه. راه بوحصال، يعني شي واحد ما déclara شي واحد عنده ناس تما او لا. علاش عملوا هذه؟ ما نحكي لكش علاش عملوها، لحقاش باش يعرفوا شكون هاد الناس اللي عندهم في اسبانيا. راه كاين بزاف د بنادم، راه الفيديو غينفعو، راه خبر في راسك. نقول لك غادي نمشي لاسبانيا، يعني نشوفو نخلصو بالكحله ولا نديو شي واحدة بالكحله ولا حدي راسك. الا كنت يعني عامل شي دراما في شي بلاصة او لا راك مجوج وعامل شي دراما، راه direct غطلع لل comisaría. صافي خويا. المهم انا نشرح لكم التفاصيل ان شاء الله في التيوب في القناة ديالنا، غادي نشرح لكم بالتفاصيل غدا ان شاء الله، ما بقاليش الوقت. غدا ان شاء الله غادي نشرح لكم التفاصيل وكيفاش، وغادي نزيدكم عليها معلومات اخرى ان شاء الله. تبارك الله عليكم.